guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. وقت اسوي zoom شوي. So طلعت لكم فجأة بدون سابق انذار وشكلي هيك عادي، ما في بيناتنا هالاشياء يعني. So اليوم بدي اطبخ، اجى على بالي افيق هيك ومياد جنبي عم ياكل جزر، اجى على بالي اقوم اسوي معكرونه. بدي اسوي ريجاتوني، كثير جاي على بالي وجبته تحديدا لانه كل ما اروح على مطعم بسأل عنه وقليل ليكون المطاعم اللي عندهم اياه. So بدنا نعملها بوصفة من الوصفات الغريبة، بدنا نستكشف مع بعض إذا طيبة ولا لا. لا تعتمدوها غير آخر story، لما أقول لكم اعتمدوها يعني طيبة. ماشي ماشي. So عندنا مكونات، آخر شيء رح نحكي البهارات، بس هلا بدنا نحكي عن المكونات. عندنا جزر مبشور، رح تنصدموا بعرف، بس إنه معجون بندورة أو كوب البندورة أو okay، كريمة طبخ، وبدنا توم بدنا نسوي مع بعض هلا، و في احد الافراد ناقصين، وبصل. So بدنا نشتغل مع بعض نسويهم. هادي. نعم؟ شو؟ هاي؟ إيه هلا بعلن عنها. هاي مع البهارات لانه so في بهارات رح لكم عليها بعدين، بس خلونا نخلص نقطع كل شيء ونوصل لمرحلة البهارات وبخبركم. يلا اول شيء بدنا نقطع البصل. طبعا okay okay. لا انا بصل. نعم okay. So ما حدا يسألني عن طريقة تقطيع البصل لأنه أنا يعني بقطع بطريقة عشوائية، أهم شيء يطلع معي بصل مقطع، يعني أهم شيء تكون النتيجة بصل مقطع. So بدي أقشره أول شيء، بعدين أنا على أساس هيك بشوفهم بيعملوا، بس ما بتزبط معي لآخر شيء، بقطع هيك. يعني بدي أسويها مربعات صغيرة لأنه عرفتوا كيف. So يا لون البصلة أنا اليوم لابسة. طبعا وجهي منفخ لأنه ما صار لي شي ساعة فايقة أو نص ساعة، وفورا إجى على بالي آكل. قالت لي ماما أسوي لك فطور، قلت لها شو فطور ماما؟ شو فطور؟ أنت فكرتيني مثل الناس الطبيعية؟ أنا بفيق بدي أتغدى. طبعا ما يلا في راسي مشان ما تطلع على البصل، أذكى مني صراحة، أنا حاطة راسي بالبصل. أنت فهمت شو هاي آخر مرحلة؟ هاي ما بتنحسب. لا please، لا لا please، مستحيل استحمل بحياتي. okay هيك قطعنا البصل بطريقة professional ية جدا. أحطه هون. بدنا نسوي الثوم. الثوم الثوم سهل، اتوقع يمكن ابشره كمان ولا اقطعه؟ قطعي. اقطعه. هو اذا بدي طعمه اقوى ببشره، بس اذا ما بدي طعمته تطلع قويه بقطعه، فرح اقطعه مشان ما كتير تكون طعمة الاكله كلها بصل توم. So انا رشحت وسعلت وبكيت وضحكت من البصل، عن جد بيلعب بمشاعرنا البصل. اوه مش شايفه شيء. okay ليه حسيت حالي دخلت عليكم فجأة؟ شوفوا دمعتي، هي دمعتي. Okay. Okay هاي بدك بايدك. نعم؟ لازم هاي بايدك. كيف يعني بايدي؟ رح يغمى علي وانا لساتني دايخة من الناس، يعني لا تفكروا انا مصحصحة، بس قلت اطلع احسن ما اضل مختفية. بس حاسة رح تطلع نتيجة طيبة صراحة، بتوقع، بعرف حالي يعني، بوثق بحالي صراحة، يعني انا خبرة مع كورونا. بدي انزل. وين بدك؟